في الحلقة اللي فاتت كنت ذكرت ان المشكلة اللي كانت بين جوجل واوراكل سببها ان جوجل استخدمت 37 اي بي اي من الجافا فيرجوال ماشين. بس ما قلتلكمش ايه يعني كلمة اي بي اي. النهاردة هاخدكم في جولة بسيطة عشان نشوف ايه معنى الاي بي اي وقصته وبيستخدم في ايه. خليكم معايا، انا المبرمج احمد محمدي في الباش مبرمج. ايه هو الاي بي اي؟ في العصر اللي احنا عايشين فيه ده حاليا كل حاجة بقت متصلة ببعض، حتى بقوا بيسموه عصر ثورة الاتصالات. انت متصل بالعالم في اي وقت، تقدر تشتري منتج او تحجز طيارة او حتى تشوف هتقضي اجازتك اللي جاية فين. وكل ده هتعمله وانت قاعد في مكانك حاطط رجل على رجل وبتشرب مشروبك المفضل كمان. بس ازاي كل الاتصالات دي حصلت؟ ازاي ممكن تتصل من اجهزة مختلفة، موبايل او كمبيوتر او ايا كان، ورسائل توصل وتتفهم بين كل الاجهزة ديت وانظمة التشغيل المختلفة دي؟ الحل موجود جدا في حاجة ثورية اسمها ابلكيشن بروجرامينج انترفيس او اي بي اي. تقدر تقول كده ان هو المحرك المخفي او الوسيط اللي بيكون بين كل المنصات المختلفة دي. خلينا نتكلم بشكل ابسط شوية عشان نوصل لك المعلومة الكافية والمناسبة عن الاي بي اي. نقدر نقول ان الاي بي اي هو الرسول اللي بيوصل الرسالة بتاعتك للخادم او للطرف التاني ايا كان، وبعدين ياخد الاجابة منه ويرد عليك. صعبة شوية؟ طب هديك مثال لحاجة موجودة في الحياة. تخيل انك في مطعم والويتر اللي موجود قدامك دوت هو الاي بي اي. انت بتطلب من الويتر الطلبات بتاعتك وهو بياخدها للمطبخ، وبعدين المطبخ بيحضرها وياخد الطلب منه ويرجع لك بيه تاني. يعني باختصار عرف انت عاوز ايه وكتبه في الورقة بتاعته، وبعد كده راح بيه للمطبخ، قال للمطبخ الزبون عاوز كذا كذا كذا، وبعد كده جاب لك الرد من المطبخ اللي هو الوجبة بتاعتك وقال لك بون ابيتيت. اعتقد كده الفكرة وصلت. خلينا ناخد مثال على الاي بي اي موجود في الحياة وانت بتستخدمه غالبا. هنفترض انك عاوز تحجز رحلة على طيارة. اكيد هتخش على موقع شركة الطيران وتبدأ تدخل التواريخ اللي انت عاوز تسافر فيها. هنا يبدأ الاي بي اي ياخد طلبك ويديه للسيرفر اللي فيه قاعدة البيانات بتاعة شركة الطيران، والسيرفر يحلله ويتأكد من القابلية لوجود رحلات في التاريخ دوت وإمكانية الحجز مقعد في الرحلات ديت، ويرد على الاي بي اي وهنقول انه لقى حجز فعلا، فالاي بي اي هيرجع لك ويقول لك السعر المطلوب كذا. نشوف من المثال دوت ان الاي بي اي ما فرقش معاه نوع البلاتفورم اللي انت مستخدمها. لو دخلت عن طريق جهاز الكمبيوتر بتاعك او حتى عن طريق الموبايل ابلكيشن. وهنا تيجي قوة فكرة استخدام الاي بي اي في البرمجة كوجه عام. تقدر تتصل باي برنامج وتحصل على النتيجة اللي انت عاوزها، وبعدين تتعامل معاها داخل البرنامج بتاعك بطريقتك الخاصة. وخلينا نكبر الفكرة ديت واشرحها لك بشكل اكبر. تخيل ان شركة الطيران دي مش عندها وكيل واحد، لا دول بالتأكيد عدد كبير من الوكلاء، وكل وكيل عنده تطبيق بيتم الحجز بيه وكله بيحصل في نفس الوقت. يبقى هنا لازم حاجة تنظم الشغل ده كله وتقف كوسيط بين الوكلاء دول وبين السيرفر الرئيسي للشركة اللي قلنا عنه عليه قاعدة البيانات. وده بالظبط شغل الاي بي اي وسر نجاح الفكرة بتاعته. باختصار الاي بي اي هو اللي بيربط العالم دلوقتي ببعض عن طريق ربط التطبيقات اللي على هواتف المستخدمين والمواقع على أجهزة الناس بالخوادم والسيرفرات اللي بتحتوي على قواعد البيانات الخاصة بكل خدمة انت بتحاول تاخدها على سطح الكوكب ده. ما تنساش بقى لما تعمل حجز الفندق بتاعك في الأجازة الجاية تشكر المبرمجين اللي سهلوا علينا حياتنا. إلى أن ألقاكم في حلقة قادمة، لكم مني كل التحيات. كان معكم مبرمج أحمد محمدي في الباش مبرمج.